إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحية طيبة لكل السادة المتابعين الأوفياء، متابعينا ومشاهدينا الكرام في كل مكان. إذا دائما معكم في تغطية مباشرة، نعود لكم من جديد هنا من قلب حي المسيرة، حي المستقبل بالضبط. طبيعة الحال المجهودات متواصلة للبحث على الناجين تحت الأنقاض. كتب لهم الله عمر شديد، كيبحثوا على الحويجات ديالهم مساكن، لا حول ولا قوة الا بالله. الله معاهم ويكون معاهم. نتمناو نوقفوا مع هاد الناس اللي فقدوا المنازل ديالهم، والله يرحم الشهداء. الحويجات ديالهم مساكن شاء الخطة ديالهم، يعني كانوا مشاو غير خارجين من المنزل فرجعوا لقاو الدار ديالهم طاحت للاسف الشديد. انت ساكنة هنايا؟ ساكنة هنا. شحال من عام انت ساكنة في هذه العمارة هذه؟ من 2006. 2006. شحال كانت عندكم طبقه هنايا في هذه العمارة؟ انايا ديالي فيها الجوجه وفيها النص في الثالثة. وهنا هذه اللي طاحت شحال فيها؟ فيها كانت فيها الخامسة علين الضالة. الخامسة؟ الخامسة علين ضاليها. مضاليه. لا الخامسة كان علين ضاليها. نعم. مضالي فيها النص. مضالي فيها النص. تقريبا شحال من اسره ساكنة، شحال ديال العائلات كاينين هنايا؟ ولدي كيدخلوا الكراي، كيدخلوا السكان جداد، ملي كيبيعوا كيوليو يخرجوا. انا ما كان في داري ما كنعرف لا اللي هذا. الناس بزاف هنايا. الناس مهم بزاف، وراه عاد داز واحد السبيع عندهم غاول البارح. نعم. وهاد النهار هي صبحت، هاد الليلة هي صبحت. هاد ديالهم كانت انتم خايفين على راسكم؟ لا ما ندخلش، ما ندخلش. تمشي ولدي للدار ديالي وتصور داك الشيء. يلا حتى حنا راه ما تقدرش تدخل. لا ما نقدروش، ما نقدرش. خايفين. يلا تشوف هاد الدار اللي من مورايا هي مشقوقه، هذه من مورايا شاده عليا. شحال نتوما ديال الناس ساكنين تما في هاد العمارة ديالكم نتوما؟ ديالنا حنا. شحال بكم تقريبا؟ ولدي ساكن معايا عنده ثلاثة د الاولاد والمراة محولالو. هذا عنده جوج ديال الاولاد ومحيد، وواحد عنده بنيته. الحمد لله ما تقصاش واحد فيكم دابا نتوما؟ لا ملي شلنا الدار غتهود هربنا. هادو جيراننا مع 11:30 حتى تنطلوا تلقاو هاد الفاجعة اللي وقعت، مع دار فيها 5 طبقات ودار فيها 4 طبقات. مع يعني كنتو كتشوفوا جيراننا مع تيجيو عندنا وتمشيو عندهم، ماشي غير عائلة وحده. حتى طلينا لقينا الدار هبطت الاولى اللي فيها 5 طبقات، ولات الاخرى بقات واقفة تمن شي 2 دقائق، دقيقة ونص، ولات تتسبح حتى هي تتهبط. واش هاد الدار كيفاش استافدوا منها؟ كيفاش وجدوها راسهم؟ واش جديدة واش قديمة؟ حكي هاد الدار مع من ايامات البرارك، كانوا البرارك من 2007 عطاوهم. فاش كاين برارك؟ فين بلاصة؟ هنايا في هاد المنطقة هادي كانوا هنايا برارك وعطاوهم قطاع وبناو راسهم، هما اللي بناو. نعم. واش كانوا اسر تما ساكنين؟ شحال ديال الاسر يقدروا كانوا ساكنين تما بديك العمارة؟ وحده فيها 5 الاسر ووحده فيها 4 الاسر. نعم. وكانت الجرح وكان الضواحي وكان الموتى بزاف. نعم. واخا واش تخلعتوا نتوما؟ حسيتوا تخلعنا، كلشي تخلع، الحي كامل. كاين اللي ما دخلش لديورو، كان دابا اللي مازال برا في الزنقة ما قدش يدخل للدار، قود هذه الفاجعة اللي وقعت. واخا نتوما بالنسبة لهاد العمارة بنيتوا راسكم؟ بنينا راسنا. الدولة عطاتنا غير البقاع. واش كان المقاولين كانوا مشركين كاين الغش؟ كاين اللي فيهم الغش، كاين اللي تيعطيهم بحال هكا تيغشوا في البني بحال هكا، كاين اللي الدار ديالهم ما طلعش على الصح. اخويا شنو اخر رسالة اللي تقول؟ اخر رسالة مع هاد الناس، مع الدائرة اللي مكلفة على المسيرة، هما اللي مكلفين على هاد الحي هذا، معاهم عاطينهم غير 3 البقاع، كاين اللي باني 4، كاين اللي باني 5.